عشان أبدأ أحسب الماليات والميزانية اللي محتاجها لبداية شغلي واللي هتساعدني جدا إني أحسب سعر ساعة عملي صح، ما استعجلش أبدا وأحط رقم تقريبي عشان أبدأ شغلي على طول، إنما نكتب بالظبط الاحتياجات وتكاليفها، لأن في الواقع ممكن يظهر لي فواتير لأشياء ما خدتهاش في حساباتي خالص، وتبدأ تخصم من دخلي ولاقي إن مفيش أرباح فضلت ليا في الآخر أصلاً. الخطوات اللي جاية بسيطة في تحديد التكاليف الخاصة بيك. أولاً هنعمل سبريد شيت مكون من 3 columns أسميهم كالآتي: cost category, monthly cost, annual cost. ثانياً في الكوست كاتيجوري أكتب أسامي كل الحاجات اللي بحتاجها في شغلي من سوفت وير، هاردوير، تكاليف سفر ودعاية أو تأمينات. هتلاقي في الملف باسم Costs Checklist بعض من الأمثلة اللي ممكن تفكرك أسرع باحتياجاتك، وممكن تلاقي في الليست حاجات زيادة انت مش بتحتاجها أو حاجات مش مكتوبة فانت تضيفها بعد كده. تاني خطوة، ازاي هنكتب التكاليف قصاد كل عنصر. الحاجة اللي بنشتريها مرة واحدة ومش هتتكرر ومش هتتجدد يبقى ليها تكلفة سنوية، زي مثلا الأجهزة بدفع تمن شراها مرة واحدة بس. عندي مثال على كده، اللابتوب بتاعي هيكلف 4500 جنيه، فدي تكلفته السنوية وما عندوش تكلفة شهرية. كذلك برامج السوفت وير لمايكروسوفت اوفيس هتتكلف 2000 جنيه إلى آخره. إنما في حاجات ليها تكلفة شهرية متكررة وبالتالي ليها مجموع التكلفة السنوية. مثال إيجار المكتب اللي بشتغل منه 100 جنيه في الشهر، ودي القيمة في المانثلي كوست، وبالتالي الانوال كوست الإيجار المكتب 1200 جنيه. وكذلك كل تبعيات الإيجار من كهرباء ومية هيكون ليها تكلفتها الشهرية والسنوية. مثال تاني، لو طبيعة عملي بتفرض سفر شهري بيكلفني حوالي 50 جنيه قيمته شهريا، وبالتالي 600 جنيه تكلفته السنوية. وهكذا في باقي احتياجاتي أركز إني أحسب كل التكلفة سواء كانت سنوية فقط أو شهرية وسنوية مع بعض. رابع خطوة، تحت كل مجموعة هتلاقي بند عن تكاليف الريبليسمنت أو الأبجريد بتاعهم. مثال على تكاليف ريبليسمنت لسوفت وير، غالباً ما إن برامج أدوبي مثلاً والأوفيس بيحصل ليهم أبجريد كل سنة، وبالتالي هتحتاج مثلاً 3000 جنيه عشان تحديث مجموعة البرامج دي، وهكذا تكمل حساب تكاليف باقي احتياجاتك للعمل ومراعاة حساب الانوال كوست بجانب لو ليها مانثلي كوست. ومنساش طبعا الريبليسمنتس اللي ممكن تظهر لي فيما بعد.